السلام عليكم. اهلا بيكم في حلقه جديده من النجار الصغير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض حاجه جديده. هنعمل حروف بازل من خشب الزان زي كده وزي كده. يلا بينا نشوف هنعملهم ازاي مع بعض. من الادوات اللي هنستخدمها النهارده زاويه العلام، الجومه، القلم الرصاص، وطبعا ما تنساش المنقله عشان دي مهمه جدا. هتعمل معانا الزاويه 45 والزاويه القايمه. وطبعا تجيب ورقه اللي هي الرسم البياني اللي بيسموها نص سنتي، دي هتفيدك جدا في الرسم بتاعك. واخيرا هنستخدم المبرد الحدادي. ومن الخشب اللي ممكن نستخدمه عشان نعمل البازل بتاعنا احنا ممكن نستخدم الكونتر ال8 مللي، بس انا مش بفضله لان هو عباره عن طبقات من الابلكاش اللي لازقه في بعضها تحت درجه حراره معينه. وطبعا انت بعد ما تنشر ممكن تلاقي فيه طبقتين او 3 من الجنب كده فلتين من الغيره بتاعهم، هيبقى شكل البازل بتاعك مش حلو. فالاحسن ان احنا ما نستخدمش الكونتر ال8 مللي. وتاني اختيار عندنا هو الخشب MDF. طبعا احنا عارفين ان MDF عباره عن كرتون مضغوط تحت درجه حراره معينه. وطبعا انت لما تيجي تقطع الكرتون ده من الجنب ممكن تلاقيه مشقق منك او مشرشر، وممكن يفلق زي ما انت شايف كده في الصورة، فمعناها ان اللعبة بتاعتك مش هتعيش معاك. فالاحسن ان احنا نستخدم الخشب الزان. زي ما احنا عارفين ان خشب الزان من احسن واقوى الاخشاب اللي موجودة عندنا في السوق، واحنا هنا ان شاء الله هنستخدمه. وزي ما انت شايف هو لما انا قطعته بالمنشار يدوب عملت شوية شرشرة بسيطة، بس طبعا دي هتضيع بالمبرد او بالصنفرة، لكن هو قوي جدا مش هيفلق معاك زي MDF ولا عبارة عن طبقات زي الكونتر ال8 مللي. فده يعتبر ان شاء الله احسن خشب ممكن تستخدمه نعمل بيه اللعبة بتاعتنا. ودلوقتي احنا نجيب ورقة الرسم البياني بتاعتنا ونحاول نرسم حرف التي بتاعنا زي ما انت كده شايف في الرسم. انا رسمت ان عرض حرف التي هيبقى 4 سنتي، القطعة اللي فوق هيبقى طولها 12 سنتي، والارتفاع الكلي لحرف التي هيبقى 16. يبقى ده معناها ان الجزء اللي نازل بس من حرف التي ده هيبقى 12 سنتي. وانا قسمت حرف التي على 3 قطع متساوية على اليمين وعلى الشمال والقطعة اللي في النص، كل قطعة بعرض 4 سنتي، يعني بعرض الحرف بتاع حرف التي الاساسي. واستخدام المنقلة هنقسم حرف التي ل4 قطع. طبعا هنبدأ بزاوية 45 عند الناحية اليمين، وبعدين نيجي في منتصف حرف التي 6 سنتي ونرسم خط موازي زاوية 45. يبقى احنا كده عندنا حرف التي عبارة عن 4 قطع زي ما انت شايف كده معايا في الرسمة بتاعتنا. طبعا هتقولي ازاي هنعمل رسمة حرف التي على شريحة الزان المستطيلة. فانت عندك حل من حلين. اول حل انا اتبعته ان انا اساسا قست المقاسات كويس ورسمتها كلها على الخط مستقيم زي ما انت شايف كده، رسمة مستطيل طويل. ولو انت قصقصت حتى المقاسات من على الورقة ولزقتها على الخشب وبعدين رحت راسم على الخشبة ان شاء الله هتعرف تعملها. ولو انت شايف ان الطريقة دي صعبة عليك ممكن تعمل اول قطعة وتاني قطعة اللي هي الطوال اللي هم فيهم زاوية 45 اللي انا مشاور عليهم هنا في الرسمة، وبعد كده تعمل مستطيل صغير وترسم فيه القطعتين رقم 3 ورقم 4 وتقطعهم براحتك عشان ما تتعبش نفسك في الرسم ولا تتعب نفسك في النشر. وهنستخدم حاجة جديدة النهاردة معانا. الآلة الجديدة اللي معانا دي اسمها صندوق النشر بس بتاع البراويز او سدايب البراويز. ده طبعا متخصص ان هو بيقطع سدايب البراويز، سواء البراويز بتاعتك دي كانت مستطيل او مربع عادي في زوايا متعددة من اول 45 لحد 90. زي ما انت شايف كده التدريجات كلها مكتوبة على الشريحة المعدنية بتاعته من اول 45 لحد 90. وده بيساعدك طبعا تعمل البراويز اللي هي مستطيل او مربع او معين او شكل خماسي او سداسي او ثماني على حسب الزاوية اللي انت بتختارها، بتقدر تقطع بيها كويس جدا. الشريحة المعدنية بتاعته دي حديد قوية جدا وعريضة واسنانها كتير، وطبعا بتقدر تنشر بيها ادق البراويز اللي انت عايزها لانها شريحة رفيعة مش بتهدر معاك كتير في الخشب. وطبعا عشان ما نفسدش السطح بتاع المنشار بتاعنا الجديد
لازم نحط قطعة خشب انت مش عايزها، بحيث ان انت بتحط عليها السدايب بتاعتك وتنشرها، وطبعا لما تستهلك بتبدلها وتجيب واحدة تانية جديدة. دلوقتي احنا هنحط الشريحة الزان بتاعتنا، وهنقطع اللي هو الشكل او القطعة رقم 1 و2 بزاوية 45. تظبط الزاوية 45 بتاعتك بتاعت المنشار، وبعدين بتبدأ كده بسم الله وتنزل بالراحة، لان طبعا الخشب الزان ده قوي، وتبدأ تنشر 1 2 1 2 كده رايح جاي، بحيث ان انت تقطعها بكل سلاسة وسهولة. دلوقتي انت ممكن تيجي تعمل القطعة رقم 3 و4. هنشوف دلوقتي ازاي هتعملها. دلوقتي احنا نشرنا القطعة الرابعة دي بكل سهولة طبعا، عشان ده مثلث على الطرف من القطعة الزان. دلوقتي عايزين ننشر القطعة رقم 3. رقم 3 دي جاية في زاوية صعبة شوية، عشان هي زاوية قايمة بداخل الخشب الزان ذات نفسه، مش جاية على الحرف. طيب احنا هنعملها ازاي؟ انا اقولك. نبدأ الأول إن احنا نركز التقطيع بتاعنا على القطعة الطويلة شوية منها، زي ما انت شايف كده القطعة الطولية دي اللي أنا كاتب عليها 4 سنتي، دي تبدأ تظبطها مع القطعة ال45 اللي انت قطعتها، تحطها وبعدين تستخدم الكلامب بإن انت تمسكها وتنزل عليها بالراحة زاوية قايمة 90 درجة، تظبط المنشار بتاعك على 90 درجة، تبدأ تنزل حتة حتة بالراحة كده عشان تظبط ايدك الأول على الزاوية، وبعد كده تنزل أسرع فأسرع، عشان الخشب الزان مينفعش تنشره بالراحة، يعني لازم يبقى فيه سرعة شوية عشان المنشار ياكل في الخشب. هتلاقي بكل سهولة ان انت نزلت القطعة ال4 سنتي اللي هي الطولية دي. بعد كده هتحودها تمام عشان تنزل القطعة اللي هي ال2 سنتي الصغيرة، بنفس الكلام برضو بنفس الطريقة. هتمسك بالكلامب كده زي ما انت شايف انا ماسك بالكلامب وحاطط على القطعة ال45. وطبعا ممكن تستخدم قطعة خشب تالتة من الناحية الشمال، بحيث ان هي تصد عشان ما تتحركش منك، عشان هي تكون واقفة على مثلث او بوز المثلث رأس المثلث، فممكن تتحرك منك وانت بتنشر، فالاحسن تمسكها بالكلام وتمسكها كمان بقطعة خشب من وراها بكلامب تاني. وبكده انت هتقدر تقطع بكل سهولة القطعة رقم 3 زي ما انت شايف كده في الصورة. انا قطعتها كده والحمد لله، وبقت ايه خارجة عن الشكل. لو انت ما عندكش المنشار القطع بتاع الزوايا، انا ممكن اقولك على طريقة سهلة تانية. لو انت عندك منشار اركت، لو محدش يعرف منشار اركت، ده من اقدم مناشير اللي استخدموها الناس لتقطيع القطع الصغيرة زي الخشب الابلكاش والقطع الزان. منشار اركت ده يعني بيتميز بان هو السلاح بتاعه رفيع جدا، وممكن يخش في حتت وزوايا صغيرة جدا عن المناشير التانية، ولكن في عيب قوي جدا ان المنشار بتاعه ضعيف، يعني ممكن وانت بتنشر اساسا يتكسر. فانت الاحسن تجيب معاك كده 5 6 غيارات منشار وتلزقهم في المنشار زي ما انا لازقهم كده وانت شايفهم لازقهم بالسلوتيب الابيض. وطبعا لما تيجي تعمل منشار اركت ده السنان بتاعته لازم تكون نازله لتحت عشان تاكل معاك في الخشب، لان انت لو عملتها العكس مش هتاكل معاك كويس. وطبعا لازم يكون مشدود على الاخر، لان هو لو اتنى وانت بتنشر يبقى اكيد هيتكسر منك. بتخش بمنشار اركت في الزاويه 90 درجه اللي انت شايفها كده في الصوره معايا، بحيث ان انت توصل تعمل الشكل بتاعك اللي هو المثلث او القطعه رقم 3 اللي احنا كنا معلمين عليها قبل كده. ممكن برضو تستخدم المنشار بتاعنا اللي هو بتاع قطع الزوايا في ان انت بتحوده بزاوية ميل شوية، بحيث ان انت بتعلم مكان دخول المنشار الاركت بتاعك لو انت مش عارف تبدأ بيه على الخشب الزان، وبعد كده بتستخدمه تكمل القطع بالمنشار الاركت اللي عندك. وممكن برضو تستخدم المنشار الحدادي الصغير اللي انت شايفه معايا كده في الصورة اللي هو بايد حمرا ده. طبعا انت ممكن تشتريه في السوق بأي لون يعني، بس هو منشار حدادي صغير. برضو انا بستخدمه في تقطيع الخشب الزان بالذات، لان الخشب الزان قوي زي ما قلنا. برضو بنفس الطريقة ان انا بستخدم المنشار بتاع الزوايا زي ما انت شايف كده في الصورة، وبعدين بحط الكلامب وبستخدم المنشار بتاعي الصغير ان انا اقطع الزاوية اللي هي 90 درجة عشان تنقطع معايا بسهولة لو انت مش عارف تجيبها على المنشار بتاع تقطيع الزوايا. وبكده يكون عندك 3 حلول، يا اما تستخدم منشار تقطيع الزوايا، يا اما تستخدم المنشار اركت، يا اما تستخدم المنشار الحدادي. والتلاتة ان شاء الله هينفعوا معاك، بس اهم حاجة يكون معاك
ترابيزة عدة مناسبة وحاطط عليها كلب النجار ومعاك كلام او 2 بحيث ان انت تقدر تمسك قطع الخشب بتاعتك كويس جدا وتقطعها وما تعورش نفسك. وبكده اعزائي النجارين الصغار قدرنا نعمل بازل حرف التي. طبعا بازل حرف التي مش بيعمل حرف التي وبس، بيعمل حاجات كتير. يعني مثلا ممكن يعمل خط مستقيم او ممكن نقول عليه حرف الاي. بيعمل كمان حرف ال زي ما انت شايف كده في الصورة. بيعمل كمان طيارة. بيعمل نوعين من السهوم، سهم صغير كده تخين شوية وسهم كبير. بيعمل كمان اشكال تانية كتير زي الكوخ، زي ظرف مفتوح، زي مركب زي ما انت شايف، زي سيف صغير، وبيعمل اشكال تانية كتير. طبعا لعبة حرف التي البازل دي لعبة من ألعاب تنمية المهارات العقلية والتفكير المنطقي للأطفال. هي لعبة بتتكون من 4 قطع خشبية، وفي حرف تي تاني بيتكون من 5 قطع، بس هي أصعب شوية عشان كده أنا بدأت بالأسهل. وطبعا دي بتصلح للأطفال من سن 3 سنين لفيما فوق. بتساعده على حل مشكلات والتفكير خارج الصندوق بحيث ان هو يقدر يكون الاشكال المظللة زي ما انت شايف كده في الصور. ويشغل عقله بحيث ان هو يجيب اقصى ما عنده من امكانيات عشان يعمل الشكل المطلوب منه. وطبعا دي تبقى لعبة جميلة جدا في حفلة سمر ليلية كده، او هم الاطفال قاعدين على البحر، او الاطفال قاعدين في البيت وزهقانين ممكن يشتغلوا بيها. واتمنى تكون عجبتكم اللعبة بتاعت النهاردة. وبالمناسبة دي احب اعلن لكم ان شركة ايسر للمصنوعات الخشبية بتعمل حرف التي ده ومنزلاه في الاسواق. هو بينزل في علبة فضي كده من MDF زي ما انتم شايفين. العلبة دي تقريبا حجمها بحجم الشبر، يعني تقريبا 25 سنتي كبيرة، وحرف التي كبير جواها. لو فتحت العلبة هتلاقي جواها حرف التي، تمام، مكون من 4 قطع. وهتلاقي جواها الكتالوج او الفلاير الصغير ده فيه اكتر من 100 صورة او 100 شكل. وانت بقى وشطارتك تحاول تطلع الشكل وتكونه بال4 قطع دول. يعني مثلا لو حبينا نشوف اول شكل هنا عندنا اللي هو الكابيتال تي الكبيرة دي بتتكون ازاي. طبعا انت تحاول ان انت تركب ال4 قطع كده مع بعض لحد ما تجيبها زي كده، تمام. لو في مثلا شكل تاني زي السهم ده هنحاول برضو نجيبه، ايوه بيتكون كده، واشكال تانية كتير. ولو عايز تتابع الاشكال التانية ممكن تزور قناة اليوتيوب النجار الصغير بالاسكندرية، هبقى اشرح لك عليها معظم الاشكال اللي موجودة معاك هنا في الفلاير الصغير ده. والمفاجأة الاخيرة معانا النهاردة في الفيديو ان شاء الله، عايز ابلغكم ان احنا ان شاء الله بنبدأ نعمل ونجمع مجموعات عشان هنعمل ان شاء الله كورس النجارة للاطفال من سن 8 سنوات ل 16 سنة. الكورس بتاعنا 4 حصص في الشهر، هناخد حصة واحدة في الاسبوع. الحصة وقتها من 1:30 لساعتين. في كذا مكان هنا عندي في اسكندرية انا هشتغل فيه، فلو حابب ان انت تنضم معايا للمجموعة ممكن تكلمني واتساب على الرقم الموضح قدامك في الصورة، او على رسائل صفحة الفيس بتاعة النجار الصغير بالاسكندرية، او ممكن تضيف في كومنت على قناة اليوتيوب بتاعة النجار الصغير بالاسكندرية. والى لقاء قادم ان شاء الله مع النجار الصغير. السلام عليكم.